لا شحال اني؟ انت شلون؟ انا امي منفصلة، ما شايفها اصلا. منفصلة؟ ابد ما شايفها. ولا مرة؟ ولا مرة. عجب. يعني ما حاولت تتواصل وياها؟ ما حاولت، لا. ايش قد عمرك و تقريبا اول ابتدائي. من اول ابتدائي؟ إيه. شايف؟ يعني ما اتذكر يعني حتى شكلها بالضبط. يعني ما حاولت تتواصل وياها؟ لا. ليش ما حاولت؟ ما يعني تحن لها؟ يعني من انا صغير، يعني شلون اقول لك، ما قدرت يعني اوصل لها وهيك شيء. منو عوض مكان امك؟ ابويا اكيد. ابوك. ابويا ما عافنا. يعني والدك هو صار مكان إيه. والدتك هو. ابويا هو كل شيء، يعني هسه مكان بالنسبة لي انا ابويا الي كل شيء، الحمد لله. وهسه اذا شفتها والله ما اعرف. سامح؟ ما اعرف شو اقول لك والله، يعني. تسلم عليها؟ اكيد يعني، بس ما انا اقول لك ما اعرفها اصلا. ما عندك مشاعر تجاهها؟ انا ما اذا اشوفها ما اعرفها، يعني شلون اسلم عليها؟ يعني هسه اذا اشوفها تفوت من يمي ما اعرفها. الله يعينك.